بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ حلقة النهاردة. ما تنسوش نصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. ويلا بينا نبدأ حلقة النهاردة معانا مواضيع إن النادي الأهلي هيقدم مش شكوى واحدة ولا شكوتين، لا، عدة شكاوي للكاف بسبب أحداث مباراة الأمس الأهلي والجيش الملكي المغربي. طبعا أحداث مؤسفة، احنا ما تعودناش إن يحصل معانا في المغرب بالشكل ده. انا سجلت حلقة امبارح وما كنتش عارف ان هيكون في سكينة معجون في الملعب. انا ما خدتش بالي، يعني انا اتفاجئت ان في سكينة معجون وفي حاجات حصلت. الخناقة اللي احنا شفناها دي انا فكرت خناقة عادية بيتخانقوا مع بعض. اتفاجئت بعد كده بلقطات ان في سكينة معجون. واتاري برضو في حلقة امبارح انا قلت لكم فجأة كده لقيت تريزيجيه رابط دماغه ولافف دماغه بشاشة حمراء. فيا رب هو ايه اللي حصل لتريزيجيه؟ ما احنا ما شفناش في الفيديو. ولكن عرفت بعد كده ما شفت بقى فيديوهات ان في سكينه معجون اتحدفت على تريزيجيه وعورته. وفي يعني ومنظر كابتن وليد صلاح الدين وهو رافع سكينه المعجون. فاحداث غريبه، احداث مش متعودين من اشقائنا في المغرب ان يحصل كده. ولكن يعني اكيد مش المغرب كلها كده، ولكن دي قله معينه من جماهير الجيش الملكي المغربي. عايز اتكلم في كذا نقطه. الاهلي بيقدم شكاوي للكاف، شكاوي علشان يطلب ان السنه اللي جايه يكون في الفار. تقنيه الفار مهمه جدا. وان كمان شكوى للحكم والاحداث المباراه والسكينه المعجون اللي ظهرت في الفيديو دي. فهنشوف الشكاوي ده هيحصل فيها ايه، ولكن توقعوا عقوبات شديده جدا ورادعه من الكاف للجيش الملكي، وبالاخص جماهير الجيش الملكي المغربي. فعايز اتكلم في نقطة تانية برضو مهمة. شفت امبارح فيديوهات على السوشيال ميديا بقى عندنا هنا في مصر. يا ويلكم من جحيم استاد القاهرة يا جيش يا ملكي. شوفوا احنا هنعمل معاكم ايه يا جماعة. ما تخلوش ان حد يمسك علينا غلطة. احنا نرد وناخد حقنا، بس بالرجولة وبلعيبتنا. يعني اللعيبة تعمل اللي هي عايزاه في الملعب. رد عليهم كوره، رد عليهم بان انت لا مؤاخذه في اللفظ تقطعهم كوره. باصات بقى 1 2 تيكي تاكا وتسديد من بره. ادي سكور تاريخي. يعني رد عليهم بسكور تاريخي باداء كبير. ولكن تقول لي ان الجماهير هتجيب ازايز وهتحدف ازايز وهنحدف مش عارف ايه. يا جماعه ما هو الاهلي اللي هيتاذي، خلوا بالكم. الاهلي ان شاء الله دايما في اي بطوله الاهلي بيشارك فيها بيوصل للنهائي. وباذن الله في البطوله دي الاهلي يوصل للنهائي. فمش عايزين يبقى في عقوبات من الكاف او يحصل اي عقوبات للنادي الاهلي. فاحنا نكون اذكياء، نكون ان احنا نرد داخل ارضيه الملعب ومش هنروح بعيد. فاكرين مباراه الهلال السوداني؟ كان الاهلي برضو في مشكله في السودان، واحنا قلنا ان احنا هنرد عليهم هنا في القاهره. احنا كسبناهم 3-0 مستريح. اللي هو كهربا عمل التشميسه بتاعته دي لو فاكرينها، والشوطه اللي جت جون وخد احسن هدف في افريقيا اعتقد. فانت رد على الجيش الملكي ولكن داخل الملعب، مش كجمهور انك تحدف حاجه او انك تضربهم بحاجه. انت اللي هتتاذي وهتتحرم من المباريات والنادي الاهلي هيتغرم. فاحنا اكبر من كده واذكى من كده بكتير. دي نقط مهمه جدا حبيت ان انا اتكلم فيها. برضو النهارده الزمالك تعادل بفضيحه. يعني محمد صبحي، انا بشوف الجون يعني ايه ده؟ ازاي يا صبحي الجون زي ده يخش فيك؟ مش منطقي. الكره عرضيه سهله جدا، جه يمسك الكره تحس ان الكره فيها نار. مزفلطه زحلقت من ايده، دخل الجون. جون غريب جدا. فالزمالك طبعا نتمنى له التوفيق يعني. بيراميدز ايضا فاز خارج ارضه النهارده، والمصري فاز 3-2. فيعني الانديه المصريه الحمد لله ادائهم كويس ونتائجهم كويسه. ونتمنى التوفيق لكافه الانديه المصريه ان شاء الله. دي كده حلقتنا سريعا، ودي كده اخبارنا سريعا. اشوفكم دايما بافضل صحه وافضل حال. ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه وتصلي على النبي. شكرا لكم. سلام عليكم.